ارواحوا نديروا مع بعضنا القلب اللوز هذه المحمره والمجمره مع بعضنا. نبداو حبيباتي الوصفة على بركة الله بعد الصلاة والسلام على رسول الله. نجيبوا لهنا 4 كيلات تاع تشيشه خشينه، نديروهم في الصينية ونقيسوها هكذا. كي يدخل الصباع تاعنا الظفر تاعنا يعود ما يبانش، هذاك هو الكيل. نجيبوا ال récipient، نحطوا هذوك الكيلات ونديروا 2 كيلات تاع السكر ونديروا كيله تاع زيت ونمحروهم مليح، ندخلوهم مليح حتى يتجانسوا المكونات مليح. ونزيد نجيب الكيله نتاع الماء وخلطوها بالمزهر. شوفوا البنات، الكيله حسب كل صينية، كل صينية الكيله ديروها لها وشوفوا الصباع تاعكم. لهنا هاني بعد ما محرت مليح ودخلت الماء مليح وحسينا السكر هذاك ذاب، نحطوهم في الصينية تاعنا ونوجدوا الشربات تاعنا. نديروا 2 كيلات تاع السكر و4 كيلات ماء ونحطوهم يطيبوا مده ربع ساعة. بعد ما يطيبوا نطفي ونزيدوا فنجان تاع مزهر هكذا. شوفوا كيف خرجت محمرة ونشرب.